من فياض الهاج سليل يا طق اللبيد، وهي طبعا راس مالي واسمي فوقها، أرزمة وضح القوافي موصلة البريد، شاقها صوتي وهي ما تغر طروقها، واستدارت وأقبلت تطوي من البيد بيد، الردي يغتاظ منها وأنا معشوقها، وجيت بلي يطرب السمع في سوق الجديد، الدقاق أردها والجلال أسوقها، بالسلام ورحمة اللي يدبر ما يريد، للرجال اللي عسى القاف يرضي ذوقها، ومرحبة ترحيب تم بالقريب والبعيد، ردة تعطي جميع الضيوف حقوقها، باسم من كفوا ووفوا وما قفهم يزيد، لا بتنفع الفخر والجميل يشوقها، والرجال اللي وفت ووقفت طنخه وجيد، ساقها يم النواميس طيب عموقها، وكرموا من يستحق الوفاء والله شهيد، شاعر بنات الافكار يكحل موقها، تنظم له نظم عقد يليق بكل جيد، وتنثلين ثني عذرا تعرض لشوقها، ومثل ابو نواف لجات للعلم الوكيل، كفو ويمثل حراره نتهدس فوقها، حايش والنعم فالمرجله قبل القصيد، ولحتم سوق المواجيب يضرب سوقها، خل عنك اللي له مدعلومه بالنشيد، وكان كاده لصمقتها ما كاده بوقها، وانا عده لي رصيد ما هو بيت رصيد، لا فرقت مقدم القوم مما فوقها، من عيال العود والطيب يجري في الوريد، الاحباب اللي تخلى الرجال طروقها، من عيال العود والطيب يجري في الوريد، الاحباب اللي تخلى الرجال طروقها، محزن من يخلف هقا ويرعى الراس العنيد، وحربة تبطي عداها تخيط فتوقها، وقحطان امجاد ما هي بصفحة، وقحطان امجاد ما هي بصفحة من جليد، متنها يرقى وتحت التراب عروقها، واعتبر ذا الليل للشعر كله ليل عيد، ينصف ابنك الجزالة ويجبر عوقها، وانا عن مخلين سرج الحصان من العقيد، عزنت في منزل الخوف ترتع نوقها، قمت وامثل عبايد في هالليلة السعيد، وانا مرسول المهمة وانا صندوقها، قمت وامثل عبايد في هالليلة السعيد، وانا مرسول المهمة وانا صندوقها، لاجل اشارك قامة الشعر والمجد التليد، والتحايا قدمها والتهاني فوقها، سلامتكم.